من زايد، مو صج، بس عشان عندي زايد. يعني هذا خطوات extra انا ما اسويها صراحة كل يوم. السلام عليكم، شلونكم، شو اخباركم؟ ان شاء الله كلكم تكونوا بخير وصحة وعافية وسلامة، وكل عام وانتم بخير. ادري ما صورت برمضان tutorial ولا حد حق اول يوم عيد ثاني، بس يعني كاني موجودة. طبعا اول شيء للامانة انا وايد في اثار حبوب، فانا غطيتهم في نارس هذولا درجات معينة، علشان اللي هو 2.6 light و medium 1.5. تمام، مرطبة وجهي، مسوي حواجبي Urban Decay. شنو بعد عندنا؟ ايه، حطت لي شوية tint خفيف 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 خفيف، يعني شوفوا اختفت اصلا، يعني بس عشان لا تقولون وايد زومبي، بما ان انا لابسة عدسات وايد فاقعة اليوم. ليش؟ لان لبسي راح البسه لون ازرق، okay، سماوي، فبصير شوية tan كذي، يعني قلنا حطينا شوية، ما له داعي، بس يعني عشان لا تخترعون مع العدسات. Okay، انا بسوي روتين اللي انا الحين هابه ان انا اسويه، بس تعرفون اقلام الحواجب اللي يصير فيهم كانه ملوت الشعر، بس انا راح اختار اللون على اشقر نفس هذا، يعني شوي كذي لونه tint. تمام، شفتوا ال line اللي عندي اياه هني؟ بالضبط اوضحه عكس لما نخفيه. قبل ابلش اي ميك اب لاحظت ان هالتكنيك ما يصير اذا حطيت concealer او foundation او whatever، ما راح يمشي. tint وخليه يصبغ اللون ويمسك. الحركة راح توسع العين زيادة، style الكوري الصيني شرق آسيا نستفيد منهم حق هذه الأمور. من وين القلم؟ للأسف أحد الشركات بعثت لي إياه على أساس إنه يعني أنا بسوي منتج حقي، فما راح تحصلونه بالسوق، بس نفس هالألوان. المهم لون أشقر مو غامج، بني أشقر محمر كذي. أي قلم tint مال حواجب راح يفي بالغرض. Okay كذي الحين أنا سويت كذي، بس إني مو راضي من الترطيب شوية يمسك، مو مشكلة. نفسه أحاول إنه أصبغ فوق العين. شوفوا هو ما في، هو كأنه shadow، فهمتوا؟ يعني ما بيكون كأنه لون واضح. تقدرون تسوونه بال shadow بقلم عادي مو مشكلة، بس ال tint هذا أنا ما أدري إيش فيني حابته حيل، أحسه سهل وسريع. Okay نفس الشي بما أنه هو tint عادي أسوي أشكل، خليه يصبغ الجلد قبل أحط أي أشياء. أوه نسيت هني تحت العين. مو لا يكون وايد وايد مضبوط، لأنه tint هو في النهاية. كنا سكتش قاعد أسوي، أحط مسارات وأبلش. كنسر. هذه حبة ما عليه، كنت مغطيتها بس طلعت. لون شوي الحين اغمج، اوضح الاماكن اللي ابيها تكون واضحة. كأنه ما في خلص كذا ما استخدمته. لون ثاني. Okay، لانه tint مو ضابطته عدل عدل يعني. فالحين امشي في اي palette shadow لون بني كذاب او غامج يعني شوي. هذه palette Too Faced Born This Way Sunset. كذي بس اطقطق باي angle brush واطقطق بهالطريقة هذه، راح يكون كأنه على natural اكثر. Okay، حابين ولا مو حابين هال part من داخل بس شوية نفس اللون كذي شوي. هاي فرشة كيكو 62، ويخليه كنا متدرج، ممكن زايد شوي، ممكن هني بس enough. أي فرشة ثانية شوية كذي، راح ناخذ لون مثل هذا اللون ونروح على فوق العين كذي بس بشكل دائري. ممكن شوي طقة هني أغمج، إن هي أحسها زايد شوي في اللمعة وكذا، لأن أنا ما حطيت أي primer أي شيء على العين. أكسر رموشي وأحط مسكرة. مسكرة كيكو، هذه مالت رمضان، بس الحين لونها silver، شريتها بس موجودة بالصالون. المهم أموت عليها. تسألون العدسات شنو؟ العدسات كانت Fox Eyes Summer Green، هي رمادي ما لها علاقة بال green بس. Okay، حق ال contour راح استخدم NYX درجة 3، ويمكن اضيف معاه درجة 8، يمكن. هذا 8. Okay، مو يمكن ضفته. كذا ارفع شوية الموضوع. الحين اللون الفاتح مضعف طبعا فوق. نصغر اليبهة. ايش رايكم بالابعاد؟ I like it. شو المشكلة الحين؟ ما راح تبين. هذه مضايقتني، هذه صار لها شهرين لا هي راضية ولا يعني اسوي tan اليوم. لبسي لونه ازرق سماوي حيل باستيل، حتى حجابي اصير tan ولا اصير رمادي؟ رمادي اقصد الحلو يعني الرملي، ما ادري شلون اشرح لكم، مو رمادي اقصد، فهمتوا؟ ما ادري للحين ما اعرف، يمكن احط هذا شوي قبل ادمج ولا احط، تحسون اللون okay؟ شنو هذا؟ ليش صار دائرة كذي؟ آسفة، ايش سويت هنا؟ نسينا نكنسل. ممكن شوي هنا، ما داعي بس يعني okay. ايه الحين فيكتوريا بيكهام، okay contour ها، والمفروض يعني هذا انا حابته ك contour، بس شنو راح اسوي الحين؟ اللي هابه ان انا اسوي، ما يشفيني احب الخطوط صايره هني، اسوي كذي كذي. فهمتوا؟ لا تسألوني الشرح، يبين انه يضعف الوجه. لا الحين فرشة. طبعا يا جماعة تخيلوا ان انا ناسي اجيب الفرشة اللي ادمج. طبعا هذه الحركة هي شبه ال tan، بس tan خفيف، يعني مو قاعد ابالغ فيه انه يكون لون orange وكذي، فهمتوا؟ راح احط ال orange بعد شوي بس اذا احتجت يعني، بس كذي. شوفوا شلون صار tan، طريقة حلوة، مو برتقالي، فهمتوا؟ شوفوا قاعد احاول اني انا ما اقرق وايد عشان تقولون قرقة. tan خطير. وللحين ما حطينا concealer، وللحين ما حطينا نزلت شوي هني. اليوم شفت فيديو واحد يقول دام عديت 35 سنة ال contour ما ينزل. ما احب هالفيديوهات هذه، يعني كل وجه يفرق عن الثاني، في ناس عادي تحتاج تشيل، شلون يعني هالقوانين؟ okay مو كل الناس، اي اللي عندهم ترهل اي ما ينفع، okay بس يعني قولوا ليش. وانا لما اتكلم واشرح يقولون تقرقين وايد. شوفوا ال tan حالاته صار tan طبيعي من غير ما يكون فيه افوره. طبعا ليش حطيت هني dark؟ عشان ارفع شوي. ليش هني حطيت dark؟ عشان ارفع شوي. ما راح اشرح خلاص. طبعا ناسي فرشة الدمج مالتي، ما عليه، يعني اكيد ما راح تعاقبين نفسك بهالفرشة. ما ادري، احس ما احتاج concealer، بس شوية احتاج concealer هني ضروري احتاج concealer. Like I don't know. هني راح احط concealer لانه عيد، يعني هم نعتبر ثالث يوم عيد. 2N Make Up For، قصدي Dior، sorry. شوف شلون مكسور، ما عليه، يعني هو بلحق بس هذا الهالة. Okay خليها شوي. وين احتاج بعد مكان آثار؟ احتاج هني، احس شنو زين ولا عيد، هاي مشكلتنا. شوي هني. ما ابي وايد، ما احتاج خلاص. Okay راح استخدم Hourglass concealer cream ولا cotton. هذا كريم، هذا cotton. راح استخدم هذا على pink شوي. فرشة صغيرة. أنا ما عندي صوت، صوتي يروح، آسفة. فرشة صغيرة. شنو ما أسمع؟ بس أنا متأخرة، أحاول ما أتأخر. أحتاج شوي. وين بعد؟ بس عندي زايد وايد، حرام، أحبه. الزاوية غلط، لازم كذي. ايه هني عندنا نحط هني من زايد، مو صج، بس عشان عندي زايد. يعني هذا خطوات extra انا ما اسويها صراحة كل يوم. بس حرام، في حد يبي؟ هاي الحركة شوية تخفي هذا الخط أو تشده يعني شوية، فهمتوا؟ صار كنا Highlight. حلو. فرشة واحدة، ها ايش رايكم؟ فرشتين عشان نشذب. شوفوا مو قاعدة اروح على الخط وايد، بس لازم اغير الفرشة، لازم تكون الحين فرشة صغيرة. تبون اكنسل خطوات الدمج عشان لا تصير سنابات وايد طويلة، ولا تبون تشوفون؟ يعني نسيت، انا زمان مو مصورة، نسيت شنو قوانينكم. اذا عندي احد جديد، hello here's me. From the other side. هذا هني ما ابي وايد امسحه، بس كذي. حتى هني خليه شوي عشان ولا. حبايبي اذا ما عندكم Too Faced هذا okay راح يزعلون. Light طايفكم وايد وايد. هذا قبل باودرة Huda Beauty، okay، علشان صج ينور. وريكم و بس هذا انتي تحصلونه. ال light كله sold out. Okay هني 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 وين بعد؟ يعني هذا تنوير، مثل تنوير، okay تحطينه قبل لا تحطين ال loose powder مالتك. الحين نحط loose powder هي Huda Beauty Peach Pie. Baked أماكن تبينها، ممكن ما يحتاج تحت العين خلاص. هني دمجت، okay. شوي رفعته. Okay بعد وين عندنا؟ ما له داعي، بس قاعد اشوف بالكاميرا هني، احس هذا ظل الإضاءة اللي هني موجودة قاعد تسوي لي ال shadow هني. But it's okay. الآن ماذا؟ Okay الحين على ما يطبخ بالوي، آسفة، باليتة Glitzy، أي palette الثانية عندكم، درجات ال contouring، هذا الرمادي وهذا البرونز، هذا بلشر، هذا بلشر بس مع لمعة، هاي اللمعات، هذا تصليح، هذا تنوير، يعني أي درجة، حتى لو shadow عندك مو مشكلة. ناخذ فرشة شوية صغيرة. Okay بعد نسيتها. دور. Okay كان لقيت. اخذ هاي الدرجة اول شيء، كان هني حطيت، الحين امشي عليه يدوب، okay عشان اثبت واوضح. تبين تكنسلين واحدة من خطوات الكريمي، تبي تحطين على طول الباودرة، تبي كيفك، انتي حرة، ما حد راح يطقك. ما تبين اصلا تسوين contouring لا تسوين، مو غصب. طق الحين اللون محومر شوي، ابلش اسوي ال bronzing مالي حامر كذي. شلون الحين ابلش اسوي الشيدات مالتي، اخلط اللي انا كنت مسويتها، اوضحها. شوفوا كذا يا دوب كذي كأنه أحمر orange أحمر، يعني لون برونز راح يكون حلو شوي. هني ممكن هني عشان أسوي أبلش أكون tan شوية من النهاية سريع هكذا. okay عشان اللون يصير بسرعة برتقاليين. okay الحين نفس الفرشة اروح على اللون pink purple اي، واروح شفتوا الاكشن اللي سويته هني كان لونه غامج، اروح عليه. شوفوا راح يعطيني كأن انا مسوية tan على cute. الحين لون ال gold ولا ال silver. Okay gold عشان يعني كنا فيها لمعة العين حلوة. Okay يا رب تكون فرشة زينة حلوة عشان نحافظ. ممكن هذا شوي. لمعة. أي إضاءة عندك؟ أيوه شوي. جيد جيد جيد. Make Up For Ever 604. أيضا هذا مثل blush كريمي mousse. من وين؟ هم شركة، عشان إن شاء الله أنا لما أسوي المنتجات فهمتوا؟ يعني آسفة ما علي، بس وايد حلوين ولازم أجربهم ولازم أدمنهم قبل لا أقرر إن أجيبهم وأشتغل فيهم. خرافي. طبعا خلطت الاثنين لأن هذا warm وهذا cool، هذا دافي وهذا بارد، فأبي بين زايد هني شوي. هني شوي. حلو. الحين راح أركب رموش حبات. SHEIN. كبار وايد هذول أدري، مربعين وايد أدري، بس راح يعطوني تدويرة حلوة. أنا أدري إن العين كذي حلوة ولطيفة وتقدرين تطلعين شي خلاص عادي حبتين من النهاية، بس كني حابة إن تصير العين كأنها، فهمتوا؟ ما فهمتوا صح؟ Some Huda Beauty بس خلص. شو راح اعمل؟ هذا صمغ فلور فيلور، ايوه في ملقط. اخذ قبل الاخيرة لان شوف قبل الاخيرة وكبيرة حيل. وين راح الزقها؟ ناخذ شوي نحط الصمغ كذي. okay راح الزق، طاحت. okay حلو جوي. قبل لا تخلص العين، يعني من هنا نقول الثلث الاخير. زين فهمتوا؟ okay الحين نفس الحجم الرمشة الكبيرة هم، هي بالنسبة للكبيرة ما ادري ترى كبيرة وايد هذه. احطها هني. okay الحين اروح حق اللي شوية اصغر، الصغرى الأخيرة، وابلش اصغر الحياة والمسائل. okay بعد نحتاج بس نوع ثاني شوي. راح احط من هذه. okay هم من SHEIN البرتقالية، بس راح احتاج لون، قصدي نوع اصغر شوي قبل لا ينشف الصمغ. وهكذا واحط هني. okay راح اخذ من هذا النوع شوية طويل، مثلا هذه. okay والزقها اخر العين شوية لبرا كذي. ما اقتنعت، اقتنعتوا معي؟ لحظة اشيلها. okay لا بجرب شوي اصغر، لان هذيك من كثر ما هي طويلة وايد ال curve قاعد ينزل بطريقة مستفزة. زينة حلو، مو وايد بس حلوة مبينة، يبينها نفس هذا السواد. انا اقول لكم شو راح اسوي، راح اخذ نفس هذه بس هاي لانها مربعة كبيرة. okay واقصها بالنص. تمام يلا. تفتح حيل. okay يا حلوة صارت، شنو بنتفق احلى. شوفها صارت حلوة. بس هذه ما عندي مقص عشان شي قاعدة اتفق اظافري. نحطها هني نجرب، احس راح تطلع wow. احس بس عاد احساسي يخونني. زين خلاص مو راضية تضبط صراحة. حاولت بس أحس هذه للحين أمتن من هذه مع إنه نفس الشيء، بس ممكن شيء شوي أفضل. ممكن أزيد الكحلة هني شوي، ممكن. خلاص هذا اللي حصل. من جرى شوية بورد فنتي درجة 5 pink، شوي pink، أحتاج يكون أكثر pink. Pink. نسيت ان لبسي ازرق وايد. شنو العلاقة يا حنان؟ شكو ال pink بالازرق؟ صح؟ شوفها بس هي خايفة عليه، صح؟ شو نصير على pink أكثر؟ الإضاءة وايد إضاءة صارت، راح تخف بعد شوي. ممكن مسكرة شوي تحت العين عشان أحس وايد السواد صار قوي فوق شوية، نحتاج نوازن ونعادل، ومع Fix Plus مثبت Urban Decay أو أي مثبت عندك إياه. نحط هنا شوي. إيه حليتها ضبط. Okay. حبة الحين بينه خلاص. Enough. لا يا ويلي، إن شاء الله عجبكم ال tutorial. وطبعا مع الفلتر. Bye. Tinanggal man ang inutin. قاعد اصور، نطرة وقاعد اصور. المهم غيرت لون الروج، حطيت NYX هذه الدرجة شوي، ومع Pat McGrath هذا ال gloss.